الواحد جبد شوية على كرة القدم، وين كانت عندي شغل blessure هكذا، الحمد لله يا ربي، opéré تاع genou تاعي، بالك هي اللي خلاتني شويه. ومن ذاك كيما الواحد راهو يتبع في البطولة تاعنا، وحمزة صدام درك راهو يقرا باش يعاود يولي كيما نقولوا في المهنة تاعي entraîneur، وربي يوفقنا ان شاء الله.